Presque والله presque. En fait الطاولة راشد، الطاولة تحركت، sinon كنت تقد روحك تخليهم الكل. واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، six objets. مش نحسبوا البيت كل، قداش خليهم objets. يلا، 3، 2، 1. حنان عندك؟ لا. Donc عندنا، يظهر انت فهمتها بالعكس الحكايه، يلزمك تخلي le maximum d'objets فوق الطاوله. لهنا عندنا 6 objets plus 7، 8، 8. باش تشوفوا البنات ثلاثة مع بعضهم قداش خليهم من حاجه. نجله، انا نقول نجله مش قدها. نجله، 3، 2، 1. الكل في الكل. ريت قاعد تجبد معاه بالسياسة، لازمك ضربة لساك. Donc كنا غادي 8، 9، 10، 11. البنات خلاو في 3 ولا 11 objets، 11 حاجة خلاوها البنات فوق الطاولة على ثلاثة تواول. باش نشوفوا تو الولاد قداش يجيو معايا الولاد. يلا. 3، 2، 1. راب. باهي ترى، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، خمسة. مصطفى. برا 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 برا. باهي. اسمعني اسمعني، يا تو يتسمى مصطفى ثاني عبد في d'étape. شكون الاول؟ انا عملتها. ما طيحت فنجان. حتى شيء. كيف انت؟ حتى شيء، عندنا les images كنت تحب. ثاني عبد يخلي كل شيء فوق الطاولة بعد ما يجبد ال nappe. Donc ما نعرفش قداش باش نحسبوا ولا واحدة، اثنين، ثلاثة، 10، bien sûr. Merci. شكون خلي 10؟ ميرسي. هيا خلينا نشوفوا ترى. Donc عندنا 5، 15. دقيقة بربي. علولو علولو، force، rapidité. يلا، 3، 2، 1، go. باهي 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 باهي. واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، 7 و15، 22. Bien joué.